شباب، كون نراطيه c'est bon. دخلت على جدي، لازم نعيط للبنات، نعيط لنور وريما باش يديروا معايا يعاونوني. لازم كون ما يعاونونيش دخلت عليا. بصح لازم اصلا لازم يعاونوهم، اخي انا امهم ماشي واحد غريب عليهم. نور، ريما، اروحوا لهنا. نور واش درتي؟ مصيبه، باينة مصيبة بسبتك يا نور، السبه كاملة. نور علاه ما تقوليش انتيا؟ علاه مش انتيا؟ باينة مصيبة من عندها مش من عندي انا، من اليوم ما درت والو اختي. هيا هيا برك نروحوا. اش كاينه ماما؟ قربت تفلقي على جدنا. عندها حق نور، عندها حق نور. شبيك يا ماما؟ والله قربت تفلقي علينا كي النفيخه. ما تعرفوا ديروا والو، تعرفوا غير تتنمروا على العباد. لقيت لكم affaire شباب، ما والله ماني مطمنه لهذه l'affaire، باينة فيها مصيبة. حكينا برك شنو هي. راح نفتح لكم صالون بزاف شباب، نسميه صالون ام نور. وعلى مش ام ريما، على ام نور. دايما تحبي نور اكثر مني، الصبر عليا اذا رحت عاونتك. اختك كبيرة ولازم نديرها، وانتي لبسي عليك تجي تعاونيني، ما تدبريش عليا يعني مكو تعرفيني شنو ندير. اوف c'est bon OK، هيا نروحو قبل ما يحكموا. خفوا خفوا. OK ماما هيا. الو، واه راني وصلت اختي. هيا والبنات تستنى فينا المرا. السلام عليكم. وعليكم السلام، تفضلي اختي، هذا هو المفتاح تاع الصالون، ان شاء الله يعجبك وتلمي منه الدراهم، ما تنسيش تعطيني معاك. نور على بالك ذي المرا طماعة تقتل. اكيد اكيد حلم منه الدراهم، بصح المنظر من الداخل ومن البداية الله يبارك، صالون يشبه بزاف والله عجبني. كنا كريه هذه المرة شهر، ومرة جاية كنا عجبني نكمل عليه، وما دوكا ان شاء الله نعطيك صوارد ان شاء الله. ان شاء الله بربي اذا ما ديتهمش انا. هيا bye bye. نور هيا قاعدة انتي هنا، اللي يجي قولي لي، وريما تجي تعاوني. هيا روحي يا ريما عاوني ماما في الاعلان باش يجيو الناس. صح صح راني رايحة. السلام عليكم ومرحبا بكم في صالون ام نور الذي سيكون احسن وافضل صالون في الجزائر والعالم ايضا. مرحبا بكم، ارحب بكم ايضا. تفضلوا الى صالون ام نور. ايش رايك ريما؟ باين عجبك تقديمي يا؟ اها ماما تقديمك top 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 top. عندك لا تكوني تبلعطي فيا. هيا ان شاء الله يجي وبارك ان شاء الله ماما ان شاء الله. دقيقة دقيقة، هذه ماشي ام نور؟ شراهم يديروا هنا؟ اواه لازم نروح نخدم شعري عندهم، لازم نروح دروك. normalement هاد البلاصة. الله. normalement هادي هي البلاصة. هاي نور. هاي رودينا، مرحبا بيكي. ما توقعت بلي تكوني تخدمي مع ماماك، ما توقعتش نلقاك تخدمي مع ماماك. شفت ماماك في الاعلان وعجبني الصالون غير من الشكل تاعو. كثر خيرك يا رودينا، فكرة افكار ماما ما يتفاوتوش. تدخلي يا اول زبونة. اوه ما توقعت بلي نكون اول زبونة. يعطيك الصحة نورة، يعني رايحة. فوتي مرحبا بيك، الصالون صالونك. السلام عليكم، تطرني جيت هنا باش نخدم شعري. مرحبا بك يا بنتي، تفضلي تفضلي. OK غاية، شحال شباب هذا الصالون، تبالي نولي نجي ليه دايما. ترايك يا والله بنتي؟ اللي يهبل، شكراً مبارك بابا. عليك. العفو يا حبيبتي، اروحي دايما واليوم شكراً. ما كان لا تخلص لا والو. العفو حبيبتي، bye bye. رودينا شكراً، bye bye. تهبلي، الله يبارك عليك. العفو bye bye. اليوم ما كانش تخلص، روحي روحي برك. والله غير عندهم حق، affaire شباب بصح الغاشي بزاف. donc انا لبستي باش نفوت، خليني نستنى. صبر صبر، ومما اي فاتت وحده هذا وين. الحمد لله هذا صارت كامل يجيو لي انا اللي مصباح انا نعاون ندور ونمشي وكلها. الحمد وشكر لله.